لما سألها المحقق جوه المحاكمة، هو انت ممكن تورينا كنت حاطة ايدك ازاي؟ ردت عليه كريستال وقالت له انا كنت حطاها كده. رد عليها المحقق وقال لها ممكن توضحي لي اكتر ليه كنت حاطة ايدك بالطريقة دي؟ قالت له لان انا شفت القاتل وهو بيعمل كده في كيتي وهي منهارة بتعيط، بتقول انا كنت خايفة يعمل فيا زي ما كان بيعمل. دي كريستال واللي كان عندها 10 سنين، وهي واحدة من الناجين القليلين قوي من السفاح المشهور والقاتل المشهور تومي لين سولز. في الفيديو اللي قدامنا ده كان بيشرح السفاح ايه اللي كان بيعمله بالظبط جوه بيت عيلة هاريز. بيقول لهم انا دخلت من هنا ومشيت من هنا لقيت بنت صغيرة نايمة، بعد كده دخلت الأوضة التانية لقيت بنتين تانيين نايمين، صحيت البنت دي وعملت فيها كده، والبنت اللي كانت نايمة في السرير اللي فوق كانت مرعوبة تماما. وهو بيحكي اللي عمله بالتفصيل جوه بيت عيلة هاريز، قال اللي حصل ده انا ما كنتش متخيل انه يحصل لي، وانا كنت سايب البيت ده على اساس ان مفيش اي حد فيهم كان عايش. بيقول انا ما كنتش عارفه ازاي انها طلعت سليمه، الاموات ما بيحكوش الحكايات، وانا يعني كنت فاكر ان انا خلصت عليها تماما. دي كريستال اللي كان عندها 10 سنين بس، واللي شافت الموت بعينيها وقدرت انها تنقذ نفسها وكمان تخدع القاتل بذكائها. شجاعتها هي اللي وصلت البوليس انه يقبض على تومي لين وانها تنهي مسيرته بعد 20 سنه من الجرائم المستمره. صباح الخير او مساء الخير في اي مكان ووقت تتفرجوا فيه عليا. انا اسمي كريمي ندى، بقدم محتوى قصص وجرائم محلوله وغير محلوله. ومعلومه صغيره اللي لسه بيتفرجوا عليا، كل مليم هيجيلي من اليوتيوب هتبرع بيه لاهلنا بغزه. يلا نبدا قصه النهارده. السنه كانت 1999 والكل متحمس جدا عشان دخول الالفينات، وخصوصا كريستال لانها بتنقل مع مامتها بام واخواتها الصغيرين لمنطقه ديل ريو في تكساس. وهي متحمسه جدا يا جماعه لانها يعتبر دلوقتي بتنقل جنب اعز صديق ليها او البيست فريند بتاعتها كيتي. اليوم بدأ ب 30 ديسمبر. باقي اهل كريستال كانوا بيحضروا للنقله الكبيره وما كانوش موجودين في المنطقه، فهي قررت انها تقضي الليله مع صاحبتها كيتي ويقضوا راس السنه مع بعض. بتحكي كريستال وبتقول ان الليله كانت عاديه جدا وان هم قعدوا يتكلموا عن بريتني سبيرز والاغاني والحاجات اللي بيحبوها، وكمان اتكلموا على NSYNC، وكمان اتخانقوا خناقه صغيره قوي مين هينام. وقالت بالمجمل ان هو كان يوم ممتع جدا وكانت سهره جميله، لكن للاسف الليله ابتدت بهزار وضحك هتنتهي بكابوس مرعب، لانه على الساعه 3:30 الفجر في راجل نايم من النوم صحي على صوت خبيط جامد على الباب البيت بتاعه. اول ما فتح لقى كريستال مليانه دم وعماله تترجاه وبتقول ارجوك الحقني اتكلم مع البوليس. وبالفعل على طول اول ما دخلها اتكلم مع ال 911. في الوقت ده يا جماعه كريستال ما كانتش عارفه تتكلم وحط ايديها جامد على رقبتها وعماله بتترجاه، وكتبت له ورقه بتقول له ان عيله هاريس محتاجه مساعده، لازم ان هم ينقذوهم، وبتقول له هو انا هقدر ان انا اعيش؟ وللاسف على بعد 1500 متر من كريستال مامتها كانت قاعده، فبتجيلها مكالمه الساعه 6 الصبح بيقولوا لها ان بنتها في حاله حرجه جدا وان هم عايزين ينقلوها بالاسعاف الطائر او الهليكوبتر يعني، وهم كانوا بيستاذنوها ان هم ياخدوها وان هي تجي لهم على المستشفى. قالت لهم طبعا انتوا هتنقلوها فين؟ قالوا لها احنا هننقلها مستشفى سان انطونيوس. وبتحكي الام انها مش عارفه ايه اللي حصل لبنتها، فقط عارفه ان في حد هجم عليها وانها مدبوحه. تحكي الام بام بتقول انها كانت بتحاول تسرع الوقت عشان تروح لبنتها، هي مش عارفه هتشوفها في انهي حاله ومش عارفه هي عايشه ولا لا. اول ما وصلت لها قالت انها عرفت انها حصل لها حاجتين، ان الاحبال الصوتيه بتاعتها متدمره وان القصبه الهوائيه بتاعتها اتقطعت. بتقول الام ان هي اول ما دخلت عليها في المستشفى لقيت انه حاطين انابيب كتير قوي عليها، البنت صغيره قوي جوه السرير الكبير ده، وكانت مرعوبه. فاول حاجه قالتها لها هو انت كويسه يا ملاكي؟ انا هنا، انا ماما هنا، انت عارفه ان انا ماما؟ طبعا عندها حق، ما تعرفش مين عمل كده في بنتها، كانت عارفه انها بايته مع صاحبتها، ما تعرفش مصير صاحبتها ايه. طبعا كريستال مش عارفه تتكلم ومش عارفه تتواصل، فكل التواصل بتاعها بالورق والقلم وبتكتب. فاول حاجه سالتها مامتها هي كيتي كويسه؟ طبعا فاهم الام مش عارفه ترد عليها، مش عارفه تقول لها ايه ولا عارفه توصل لها ازاي ان كيتي مات. بتحكي وبتقول انا ما كنتش عارفه اوصل لها ازاي الخبر المرعب ده، ان هي الشاهده الوحيده اللي تعرف ايه اللي حصل، وان كيتي للاسف ما بقتش موجوده، انها ماتت. في الوقت ده البوليس كان موجود في مسرح الجريمه، بيقول انهم اول ما دخلوا الاوضه لقوا ان مسرح الجريمه بشع جدا ودموي جدا، ولقوا ان في بنوته صغيره ميته على الارض. المحقق جون مصدوم من بشاعه الجريمه وبيقول انا مش عارف ايه اللي هواجهه،
ولكن انا وصل لي كلام ان في بنوته عندها 10 سنين مستعده تحكي كل حاجه ومستعده تقول لنا التفاصيل اللي حصلت. بعد ما خلص المحقق جون من مسرح الجريمه راح المستشفى لكريستال عشان يعرفوا بنفسها ويقول لها انه مستعد يسمع منها كل حاجه وعرف منها التفاصيل، ووعدها واكد لها انه هيقبض على الشخص او الاشخاص اللي عملوا فيها كده. وبيقول ما بينه وبين نفسه انا كنت بتمنى ان انا اوفي بوعدي لان انا مش عارف ايه اللي حصل بالظبط في مسرح الجريمه. من سريرها في المستشفى قدرت كيتي توصف شكله بالظبط اللي عمله، وطبعا رسام الشرطه قدر ان هو يرسمه ووراها صوره قال لها هو ده، قالت له ايوه. طبعا فورا نشروا الصوره دي في كل المنطقه، وجات لهم مكالمه من واحد لصديق العيله لعيله كريستال قال لهم ان هو شاف الراجل ده بيبيع عربيات مستعمله بالظبط شبه الراجل المرسوم. في الوقت ده جه البوليس كذا مكالمه بكذا حد، طبعا هم جابوا الصور دي كلها وجمعوها في ملف، راحوا عند كريستال وقالوا لها بصي احنا هنوريكي صور، ولو في الصور دي شفتي اللي عمل فيكم كده لو سمحتي شاوري لنا عليه بصباعك. بيحكي المحقق وبيقول ان هو شاف كريستال وهي عماله بتبص على الصوره واحده ورا الثانيه لحد ما وقفت صباعها عند الصوره بتاعت واحد اسمه تومي وقالت له هو ده. طبعا المحقق جون قبض على تومي في ثواني، ولكن مفيش اي حاجه كانت هتقدر تجهزه لايه الحقيقه بتاعه تومي. يوم 2 يناير الشرطه راحت للكرفان بتاع تومي، واول ما راحوا عنده قالوا له تومي انت المشتبه فيه الرئيسي لقضيه الشروع في قتل كريستال وقتل كيتي. تومي بص له وهو مبسوط جدا قال له ايوه هو انا، على فكره انا مبسوط قوي انه اخيرا اتمسك. فورا اخدوا منه الاعترافات وقالوا له هل انت موافق ان انت تمثل لنا ايه اللي انت عملته في مسرح الجريمه؟ قال لهم اه. فهم بيصوروه قالوا له هو انت بتعمل التمثيل ده بكامل ارادتك؟ قال لهم ايوه انا عايزه اوريكم كل حاجه انا عملتها، ومبسوط عارف اللي هو الضحكه مفشوخه كده من ودن لودن الله اللي هو مالك يا حبيبي في ايه. فبيقول المحقق ان انا دي حاجه غريبه جدا، واحد مبسوط ان هو بيتعاون معانا وعايز يحكي لنا تفاصيل كل حاجه هو عملها. انا مشيت من هنا لهنا وصحيت البنت دي هنا، في بنوته منهم نطت وقالت للتانيه روحي نادي ماما، فانا مسكتها بسرعه وعملت لها كده، وعمال بيوصف ازاي ان هو ذبحها. بيحكوا المحققين بيقولوا ان الطريقه والسعاده اللي هو عمال بيوصف فيها اللي عمله في كيتي وكريستال كانت مرعبه قوي واشعر لهم جسمهم جدا وقد ايه ان هو متعاون. والانح من ده كله ان هم راحوا القسم قرر ان هو يحكي لهم عن انجازاته التانيه وكل الجرائم اللي عملها على مدار السنين. اللي بيقول المحقق ان هو قعد لمده 22 ساعه مع تومي بيوصف كل حاجة عملها في أطفال وستات بيبيهات رجالة عواجيز وستات كبار وصغيرين. بيقولوا إن إحنا كل ده بالمجمل اكتشفنا إن هو عامل 22 جريمة قتل. إحنا كان معانا قاتل متسلسل بدم بارد. إزاي بقى يا جماعة إن هو كان هربان من الشرطة لمدة 22 سنة وتيجي بنوتة عندها 10 سنين تقدر انها تضحك عليه وتخلي الشرطه يقبضوا عليه وتنهي المسيره بتاعته، المسيره الجميله جدا اللي هو ذبح فيها 22. عدت فتره تعافي كريستال وقدرت احبالها الصوتيه انها تتعافى وقدرت انها تتكلم وتحكي كل التفاصيل اللي حصلت. اللي حصل كالاتي: اليوم كان 31 ديسمبر الساعه 3 الفجر. بتقول كيتي انها حست انها سمعت صوت صريخ فصحت. بتقول انها ما قدرتش تتحرك من على السرير وفتحت عينيها لقت ان النور منور في الاوضه. بتحكي بتقول ان السرير كان دورين وهي نايمه في الدور اللي فوق. بتقول ان انا فاكراه ان احنا كنا نايمين وبنضحك وبنهزر. بعد ما فتحت عيني وبشوف النور مفتوح حوالينا مش فاهمه ايه اللي حصل، لقيت ان في واحد كبير في السن شكله مجعد كده وشعره طويل ودقنه طويله ووشه كله شكله مرعب تماما واقف عندي. بتقول ان هو ما كانش ملاحظ انها على السرير وما كانش ملاحظ ان هي صاحيه، ولاحظ ان هو ماسك كيتي من رقبتها ومعاه سكينه. بتقول كريستال انه انا باصه في وش كيتي وشايفاها انها شايفاني. هو كان حاطط ايده على بوق كيتي وماسك السكينه. في اللحظه دي لما كيتي شافتني اللي انا صحيت صرخت بسرعه جدا وقعدت تقول اجري بسرعه اجري بسرعه هاتي ماما. في اللحظه دي للاسف مسكها وخلص عليها ورماها على الارض. بعدها قعدت عنها مرة واثنين وثلاثة وعشرة. تحكي كريستال انها سامعة كيتي على طرف السرير وعمالة بتشهق جامد كأنها بتحاول تاخد نفس ومش عارفة. بتقول انها كانت عاملة زي المشلولة مش قادرة تتحرك عشان ما يعملهاش حاجة ولا يقتلها، وشايفة صاحبتها وهي بتموت قدامها علشان تحاول انها تنقذها لان هو لو شافها هيقتلها هي كمان. بتقول ان هو خرج ولسه هيطفي النور بتاع الأوضة لف خد باله مني. بتقول انا مش عارفة كل ده ما كانش واخد باله مني ازاي واخد باله مني اخيرا وانا قاعده على السرير. بتحكي كريستال وبتقول انها كانت بتحاول انها تبعد لابعد جزء من السرير عشان ما نحاولش ان هو يمسكها، ولكن هو كان اذكى منها، مسك السكينه وداها على رقبتها. بتحكي كريستال وبتقول ان هي عملت نفسها وقعت من على السرير وعملت نفسها ميته، وكانت بتتمنى ان هو ما يجيش ويتاكد انها ميته عشان تحاول
تنقذ كيتي. بتقول ان فجأة النور بتاع الأوضة اتقفل والباب اتقفل. طبعا قعدت تسحب وتروح لعند صاحبتها عشان تحاول تطمنها. بتقول انا بحاول اكلمها ولكن هي عماله تشهق جامد، وانا بحاول اطلع كلمات من بقي اكتشفت ان انا مش عارفه اكلمها ومفيش صوت طالع مني. كل اللي انا كنت عايزه اقوله لها ما تقلقيش، انا هنقذنا، انا هقدر ان انقذك. بتكمل كريستال الحكي وبتقول ان انا جالي احساس كده، هل هو مشي؟ اكيد هيجي يتاكد انا عايشه ولا لا. هل هو عارف ان كلهم في البيت؟ هل هو راح وقتلهم هم كمان؟ فبتقول انا كان لازم اقوم واحاول ان انا انقذ الناس دي. كريستال قررت بكل شجاعه انها تقوم وانها تحاول تطلع بره البيت عشان تجيب مساعده لاهل صاحبتها وصاحبتها. بتقول بعد ما خرجت وفتحت باب الشقه لقيت ان في صوت عربيه بتبعد، بس مش عارفه دي عربيته هو ولا عربيه حد تاني. الدنيا كانت ضلمه كحل وكنت لابسه البيجامه بتاعتي وحافيه، انا كان كلي مليانه دم وحاطه ايدي على رقبتي. انا شفت نور من بعيد وعماله بقول هو ده هدفي، انا لازم اوصل للبيت ده، انا لازم اوصل للبيت ده عشان انقذ نفسي وانقذها. اول ما وصلت عند الباب قعدت اخبط جامد جدا، والراجل اللي جوه عمال يقول مين هناك، مين على الباب. انا مش عارفه ارد عليه ومش عارفه اقول له ان انا مدبوحه، انا مش عارفه اقول له انقذني. قعدت اخبط جامد لحد ما فتح لي الباب. بتقول كريستال انها قعدت تترجاه كتير جدا ان هو يقول لهم يجوا بسرعه للناس لان عيله هاريس محتاجه مساعده، وحاطه ايديها على رقبتها وهي عماله بتكتب الكلام ده. وفي وسط الكلام بتقول له هو انا هعيش؟ وبالفعل جه الاسعاف واخدوها للمستشفى يوم 2 يناير. طبعا كريستال قاعده في المستشفى ومبسوطه ومرتاحه انه خلاص القاتل اللي عمل فيهم كده موجود ورا القضبان وفي السجن، ولكن ما تعرفش ان الكابوس الحقيقي هيجي بعد 9 شهور لانها لازم تروح وتواجهه في المحكمة عشان هي الشاهدة الوحيدة اللي عايشة. بتقول انا كنت مرعوبة جدا ان انا اشوفه تاني، مرعوبة ان انا لما اشوفه اخاف ومعرفش اتكلم. هل لو انا معرفتش اتكلم هيطلع؟ هل هيجي تاني ويهجم عليا؟ هل هو هيكمل تاني لو مبقاش جوه في السجن ويروح يقتل ناس تانيين؟ لانها خايفه يحصل فيها زي قضيه ماري ستوفر، انها ما قدرتش تتكلم قدام اللي بيهجم عليها في المحكمه، فقرر ان هو يهجم عليها بسكينه وساب علامه على وشها. قبل اسابيع من المحاكمه في برنامج مشهور جدا في امريكا اسمه امريكان موست وانتد قرروا ان هم يذيعوا حلقه كيتي وكريستال واللي حصل لهم، ويقعدوا كريستال مع بنات حصل لهم نفس الموضوع ده بالظبط عشان يدوها الشجاعه انها تتكلم في المحكمه. كريستال قعدت مع واحده اسمها كريستي ريد، حكت لها ان الهجوم عليها انه قطع لها ايديها الاثنين وكمان قطع لها رقبتها، ولكن قدرت انها تتشافى. والهجوم ده حصل لها في سنه 1999. ساعتها كان عندها 14 سنه وهي راجعه من المدرسه هي واختها اللي عندها 16 سنه. الحيوان هجم عليهم وقتل اختها وسابها هي بعلامات. كريستي قالت لكريستال انها طلبت في المحاكمه ان هو ما يبقاش موجود، ولكن قالوا لها مش هينفع ان احنا نعمل كده لانه لازم يا اما يبصلك بصه غريبه او يقول لك كلام غريب عشان نمنعه خالص في المحاكمه. فكريستال قالت لها ايوه انا خايفه ان ده يحصل، انا خايفه ان هو يفضل يبص لي ويخوفني وما اعرفش اتكلم. فلاحظت كريستال ان كريستي لابسه خاتم. قالت لها عارفه الخاتم اللي في ايديا ده هو اللي اداني القوه، الخاتم اللي في ايديا ده كان تذكار من اختي اللي خلاني اقدر اتكلم وان انا اخليه في السجن يعفن. قالتها هو انت عندك ليا اي نصايح؟ قالت لها هو انت اسم صاحبتك ايه؟ قالت لها اسمها كيتي. قالت لها خلي دايما اسم كيتي في بالك واعرفي ان انت بتساعديها وبتساعدي الناس تانيين اللي راحوا على ايده وان انت الوحيده اللي قويه. قالت لها صدقيني انت هتبقي خايفه في الاول، ولكن اول ما تجيلك الشجاعه باسم صاحبتك هتعرفي ان انت بتعملي كل حاجه. يوم المحاكمه كان يوم 12 سبتمبر بعد 9 شهور بالظبط من الهجوم. كريستال بتكلم مامتها وبتحكي لها سمحتي ما تعيطيش، لو سمحتي ما تبصليش، ان انت لو شفتك بتعيطي هبقى متشوشه جدا ومش هعرف اتكلم ان انت هتاثري عليا، ارجوكي ما تعيطيش وانا بتكلم. كله طبعا مرعوب لان كريستال اللي عندها 10 سنين ساعتها تبقى هي الشهاده الوحيده وكلامها هو اللي هيأثر على هيئه المحلفين، فمرعوبين ان اي حاجه تقولها تلخبط الدنيا كلها. قرروا انه ابو وام كيتي كمان يتكلموا قدام هيئه المحلفين عشان يبقى ليهم قرار قوي جدا. فابو كيتي قال اللي انا عارفه كله ان في انترودر دخل عندنا البيت او ان واحد حرامي متسلسل دخل عندنا البيت وبعدها بنتي راحت. تعيط ام كيتي جامد جدا وبتقول انا كل اللي اعرفه ان بنتي كانت موجوده في البيت وبعدها وقعدت تحت في الكلام وانهارت في العياط. وقريب يا جماعه هيبقى دول كريستال وهتبقى المفروض في مواجهه قدامها وما بين القاتل. وهي بتقول انها كانت متوتره جدا وكانت قلقانه، ولكن جالها هديه هي اللي هتديها كل القوه. جالها شخص وادالها بوكس، راحت بصت له كريستال وبصت لمامتها كده قالت لها ماما ما تقوليش هم عملوها بجد، لقوها جابوا لها خاتم بالظبط زي اللي كانت لابساه كيتي ساعه لما ماتت، خاتم على هيئه صليب، وجوه البوكس ده كان موجود جواب بيقولوا لها انت قويه، خلي بالك ان انت جاهزه، الهديه دي هتعرفك دايما اللي انت على حق،
فبصت لمامتها وقالت لها انا جاهزه ان انا اقول كل حاجه. سالوها اول لما تخشي عايزه تخشي من جنبه ولا عايزه تخشي على طول قدام هيئه المحلفين؟ قالت لهم يا جماعه انا عايزه اخش من جنبه وابص وعيني في عينه، انا مش خايفه منه خلاص. بيسالها المدعي العام هو انت صحيتي في اي وقت بالليل؟ قالت له ايوه انا صحيت بالليل. قال لها صحيتي ليه؟ قالت له عشان انا سمعت صوت كيتي وهي عماله بتصوت وبتقول حد يساعدني، هيلب هيلب. قال لها ليه؟ قالت له عشان الراجل ده كان حاطط ايده على بقها. قال لها انت متاكده ان الراجل ده اللي قاعد قدامنا؟ قالت له اه. فبيقول لهم هيئه المحلفين انه خلوا بالكم يا جماعه ان هي اتعرفت عليه وانها عرفته. تحكي كريستال وبتكمل اللي حصل وبتقول لهم هو عمل فيها ايه وازاي ذبحها وازاي عمل كده في كيتي، وكانت منهاره جدا. طبعا القاضي لاحظ ان هي منهاره وعماله بتعيط، فقرر ان هو يديها بريك عشان تستجمع قواها وتعرف تتكلم قدام هيئه المحلفين. بعد البريك ما خلص قالوا لها ها قادره ان انت تكملي ان انت تحكي؟ قالت لهم ايوه. كيتي كانت قويه جدا، كيتي كانت عندها عزيمه واراده وانا عايزه اتكلم عشان اجيب لها حقها. قال لها هو انت اتكلمتي معاه؟ قالت له ايوه، انا قعدت اترجاه واقول له ارجوك ما تقتلنيش، ارجوك انا مش هتكلم مع اي حد، انا مش هعمل اي صوت بس سيبني. بيكملوا كلام وبيقولوا لها طب هو بعد ما انت قلتي له كده حصل ايه؟ قالت له لو انا كنت حاطه ايدي على بقي وبقول له ارجوك ما تعملش فيا حاجه، انا مش هتكلم. فبعدها قعد يقول لي شيلي ايدك من على بقك، وجاب السكينه وحطها على رقبتي ومشاها، يعني بمعنى اصح ذبحني. لا حصل حاجه تاني؟ قالت له ايوه انا عملت نفسي ميته. قال له هل ليه عملتي نفسي؟ ولا لو كان جه وعرف ان انا عايشه كان هيكمل عليا وما كنتش هقدر ابقى موجوده دلوقتي علشان ادخله السجن. طبعا معروف ان هيئه المحلفين بتقعد كميه او وقت كتير عشان تاخد القرار، ولكن في قضيه كريستال وكيتي قعدوا ساعات قليله جدا واخدوا القرار، وبعد ما رجعوا قالوا ان هو فعلا القاتل وقرروا ان هو يتحكم عليه بالاعدام. القاتل المتسلسل تومي لين اللي هرب من الشرطه قدرت بنوته عندها 10 سنين انها هي اللي تنهي مسيرته تماما. تحكي كريستال بتقول انها هتعيش عمرها كله على ذكرياتها، وانها ممكن تكون خسرت جزء من طفولتها كبير، ولكن قدرت انها تلاقي الهدوء وراحة البال انها قدرت انها تعمل حاجة كويسة، وقدرت انها تجيب حقها وحق صاحبها. وقضيتها دي يا جماعة بتبين لنا ان بعد المأساة، بعد الضيقة، بعد العسر يسرا، الانسان ممكن يعيش، ممكن ينقذ نفسه، ممكن ان هو يحول حياته تماما، يحول الموقف الوحش لموقف كويس. وبكده تكون خلصت قضية النهاردة. يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم، وما تنسوش تقولوا في الكومنتات، وادعوا يا جماعة لأهلنا دايما بالصبر والنصر.